اجري يا من خير اجري. شوفي الحاج راهو خطب قمره من عند الهادي والهادي قبل. قمره عيب الهضره هذي. حزيه يا مرتي، انت اللي عطيتيهم فرصه وسبب باش يشدوك من اليد اللي توجعك يا قمره. يا سعيد بيت زوج البركه يا سيدي، هذا خبر يفرح. بيت زوج مع الطفله اللي بغاها، الطفله اللي عشقتها، الطفله اللي راني نرقد ونموت بها، الطفله اللي من نهار اللي شدها جات الفرحه لحياتي. مادامني في هاد الدار عمرك ولا راح تتحدى مع مرتك، فكرها مليح. هاد طول عمري نشوفك كيما اختي، طول عمري نشوفك كيما هذيك الطفله اللي ناقص عقل وغير تاع مشاكل، ودركا راكي تخلصي واش درتي. ما راحش نقول لك حبيبي، حتى انا عمري ولا راح نحبك. Je te conseille de revoir tes comptes. Surtout de ne pas t'aviser de méditer contre moi avec quelqu'un d'autre. وش تعرف عنك تودا؟ غدوة تزعلك ليان وحزنك يولي فرح وتنساي لي. هاي هاي نوزي نوزي فاش شتي روحك. هاي هاي قمرة نوزي قمرة هنودي بركة قمرة. يما يما بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نام نام، سمي سمي. شو مجيبك انت على صباح ربي؟
مش مصبح ربي وطفر اليوم نهار عرسك نسيتي وقيلة؟ هيا نودي بركة قمرة نودي، البنات مصبحوا ما يستناو فيك باش تروحي الحمام، زينة حزية حمام؟ ايه وعلى قال لك بيت ويمير مدو فيها في الغرقة؟ شوفي الهضرة يتهضر فيها هكا على بالك العروس لازم تروح صبحة عرسها الحمام. كاين حمام في الدار، علاه نروح للدوار؟ ايه نندب هتبدلينا العادات دركة؟ هكي عارفة هدوهم العادات تاني. اوف انتي شي تقلقيني عصبح ربي الزواج وزوجتوني شراك محبين تاني قيليني وخرجي منا. قمرة ها قمرة افريك انا مشي حابة اشوفك متهنية وفرحانة صح الله غير مش حندير وربي عالم عزتك عندي أكثر من أي وحدة في هالدار وما جيتش نكسلك راسك أصبح ربي نجي نوقف معاك باقي نهار عرسك يا سيدي حطيني أختك وجيت تحيرت عليك سليمان وي سليمان على تاي وي اروح اروح عندي القهوه صحيت ضويا نعم شراك شابه اليوم لما بكري الهبل ما تقوليش ماك حبسني بعد تقولي هاك لا لا عبستك على على واحد الحاجات نهضروا عليها اللي هي الاتفاق اللي كاين بيننا أيوة سمان ليلة ليلة عرس وزيد راني نسيتها مرة واحد واحد ما يجبد لي على الخدمة أخي العرفات لك جيت حوز على طبيب زرعتك كلها الدواء عندي ما تزيدش عليها ما ندخلوا في الموضوع أنا جيتك باش ترجعي لي بلاصتي واش هاد البلاصة اللي ديتها لك باه نرجعها لك أنا بلاصتي تاع زمان كي كانت عندي السمعة تاعي الله الله الناس يداوي وكاع عندي قبل ما يجو كاع عندك قولها من الاول شوف انا من تحت عليك الظرافة هاكي شابة وعجبوني عينيك وانت جاي عينك على خدمتي وبلاصتي في الدوار شوف سليمان هاد الخدمة انت كنت تحاول فيا باه نخدمها والله يسهل عليك درتك باش تعاونيني اما نسيتي ماشي باش تديري الغاشي يا خويا انا نقول لك حاجه هاد الخدمه انا عجبتني وما نسبحش فيها وزيد ما نسحق حتى واحد يشور عليا فهمتني هكا هذه هي سهل ربي يهديك ضويا سميني مليح طيب سميني واش نقول لك قول سليمان انا لا هي عندي حل مليح لنا بين زوج ليك قولي اللي هو وش رايك وكان نداوي رجال نداوي نساء يا رجال اللي جوني نقفل عليهم باب ونقول لهم روحوا عند سليمان حبيتيهم داخلين خارجين عند الحاج هذه هي الخدمه وزيد الخدمه ما فيهاش عيب فين داوش دخلك كيف داوش دخلني ما فهمتش لا انت بايع ولا انت خويا باش تحكم فيا ولي يشوفك هاك يقول لك اك غاير عليا خير عليك كما سمعت المفيد هذه كانت الاخرانيه سليمان انا كنت قلتها ما زيدش نعاودها وين ما عجبكش الحال الدوار فيه واحد كبير يقولوا له الحاج روح اشكي له ميرسي او فوار كيفا كيفا او فوار Merci, au revoir.
ضاوية ميرسي أوفوا. شوف يا سيدي شوف. سعدي بنتي كبرت وشفتها عروسة. ربي يخليك ان شاء الله بنيتي. بس حلا ما لبستيش لويز هكذا باه يعرفوا واش تسوى بنت لويزة العزيزة. شوفيك يا انتي طفلك اللي راهي سامعة بينا والله ما راهي سامعة لا بيا لا بيك اي مود درا في عالم اخر غير انتي مرات الفرح مزاي اليوم اي فرحك وفرحتي. الشمس لميديتي والليساج جاي أطول الشهر تاعنا. سانسيلك الجديد إصلاح فوري للشعر التالف مشبع بسيرام الكيراتين اللي ساعد في إصلاح علامة التلف من الغصة الأولى لشعر ناعم ولامع في أي وقت. اكتشفوا لقم سانسيلك شامبو أبخي شامبو الجديدة. مش كان غير الخير جلول أيسو على بالك من وقت أنا عارفك. علاش هكا تهضر لي في هاد الهضرة في هاد الوقت بالذات؟ قلت بالك مازالك حاس بروحك جديد عندي ولا ما نعرفكش مليح. نسيت واقيل عندنا 10 سنين ملي حنا نتعرفوا. كي عاد على بالك بهذا الشيء واش اللي خلاك تضربني في ظهري يا عيسى؟ ماشي انا جلول هي هذا الشيء كامل اللي درته في حياتي. تبان لك انت وهي تقدر تكلخوا لي. فرانسواز لعبت بزاف يا عيسى. شو ديزول يا عيسى. حنانة عمري لا شفت قمرة كيما هكا. هذا وين بنتي تيما صح والله على تهتشف. تكبر فطوم وتفهم كل شيء. المهم انت واش بيك الحنانة اخوتي تقول عليك بيت الشرف الهزا هذاك شوية والله زيت تحرس بنتك. هيا نقول لك يا خنينا شوية هو
صح قابلت يا فطوم. علاش قابلت لهنا يا خوتي؟ انت فيها صغير كظل صوتك لهنا، علاش هاد فيها بنتك درتيها؟ هيا فكوا راسك هيا. ماشي كيف كيف يا فطوم، ماشي كيف كيف. لا لا كيف كيف، والله هيا راسك برك، والله خير تغني. ينسى هيا قولوا لها والله خير تغني. هيا خوتي هيا حاولوها شويه والله. هيا بركي هيا خير حنانه والله، ها منسى كامل تعاون فيك. يما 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 يا الحواجة، يما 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 لحنانتك محتاجة، يا يما لحنانتك محتاجة، وين نصيبك وين نبكي بدمع العين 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 العين. طالت الأضرار يا يوم طالت الأضرار، طالت الأضرار يا يوم وطالت الأضرار، طالت الأضرار يما وانكشفت الأخبار، يما وانكشفت الأخبار. لاموني الناس يا يوم لاموني الناس، لاموني الناس يا يوم الناس، لاموني الناس يما وزادوا لي الوسواس، يما وزادوا لي الوسواس. يما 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 يا الحواجة، يما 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 لحنانتك محتاجة، لحنانتك محتاجة، نبكي بدمع العين العين العين. اشتكتك العين يا يما اشتكتك العين، اشتكتك العين يا يما اشتكتك العين، اشتكتك العين يما وراح قلبي حزين، يما وراح قلبي حزين. وخوتي الاخرين يا يما خوتي الاخرين يما عنك سوالين، يما عنك سوالين. يما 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 يا الحواجة، يما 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 وحنانتك محتاجة، لحنانتك محتاجة، وين نصيبك وين نبكي بدمع العين العين، نبكي بدمع العين العين Thank you.
كولي والله ما زيد نعاود. هذه بعثت لي ميساج عن بنت الامير حسبت لي واش حسب لك واش حسب لك الحنانه زوجتها شفتي بعينك زوجتها بزيد وانت تكملها بهنيه هنيه ما نعرفوش من هنا طفله فيها هنا تشف هنا لبس بيها تب ما قصة حتى شي طبق جات في منا خلناها للغير يلا يلا خويتي يلا خلينا نشوفوا معارضنا من تحت الناس مهدينا خليناهم يلا بس بنتي بالك تعبتي لك كيما راكي هكذا يلا هاكلي روحك وسجي روحك الناس اللي تحت مهدلتينا معاهم ما تكمليش علينا فهمت يا المهبولة لا ولدي الأمير كل ما نقول خلاص تهنيت تعاودي ترجعيلي قدم لكم هذا البرنامج برعاية أريدو. قدم لكم هذا البرنامج برعاية فانتا. الشمس لميديتي والليساج جاي أطول الشهر تاعنا. سنسلك الجديد إصلاح فوري للشعر التلف مشبع بسيرام الكيراتين اللي ساعد في إصلاح علامة التلف من الغصة الأولى للشعر ناعم ولامع في أي وقت اكتشفوا لقم سنسلك شامبو أبخي شامبو الجديدة قدم لكم هذا البرنامج برعاية كام بيبي لكل طفل كام بيبي